إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. تصوير ممنوع. يلي بيصور ناخذ منه الموبايل ونكسره. تصوير يا ابني ممنوع، لا من صغير ولا من كبير ولا من مقرب ولا من بعيد. ممنوع واحد يصور في المجلس. كمان إذا واحد صور يحرم عليه انه ينشر الصورة. عم تعملوا يا اخواني الدروشة والبركة، عم تعملوا اعمال ضد الاسلام، عم تعملوا اعمال ضد الدعوة. بدل ما تنشروا الدعوة عم تنشروا ضد الدعوة، عم تسببوا للاسلام الطعن بالانترنت. بعض الإخوان شو بدي يقول عنهم؟ يا قليل عقل يا مغرض في قلبه ضد الدعوة والإسلام. يا قليل عقل يا مغرض. ناشر أن الشيخ قاعد مع الدجاجات وعم يعلمهم. لا ناشر اللي قبله ولا ناشر اللي بعده، مثل اللي كان ياخذ كلمة لا إله إلا الله يقصها بالنص. الشيخ عم يقول لا إله، هيك كملها. قال سألوا الشيطان قالوا له أنت حافظ شيء من القرآن؟ قال لهم كلام الله في حدا ما بيحفظه؟ حافظ. قال سمعنا. قال لهم يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة. كمل وأنتم سكارى. قال أنا ما لي مجبور أحفظ كل القرآن، الله قال فاقرأوا ما تيسر منه. كمان دليل لا تقربوا الصلاة، بس هي سمع. قال كمان حافظ. سمعنا. ويل للمصلين، ويل للمصلين. مين؟ الذين هم عن صلاتهم ساهون. قال ما. وهذا الأخ كمان هيك بياخذ كلام الشيخ بيبعض جزء وبيترك الباقي. في مغرضين وفي أعداء وفي مستشرقين وفي أخصام، في يلي ما لهم عقل، في مشايخ ما فيهم عقل. سمع. تعالوا شوفوا الشيخ. هذا الشيخ يلي عم يعلم الدجاج. يا أحبابي هي لما كان عمري 14 سنة، وكل طالب علم في أول طلب العلم بيقعد متمرن على الخطابة، بيحط الكراسي، بيعمل خطبة على الكراسي، بيعمل خطبة عن المراية، بيعمل خطبة، بده يتمرن. فهي كان عمري 14 سنة، فهي لا تؤخذ عليه. يلي ما في عقل أو المغرض اسمعوا هذا الشيء. هي كانت كتدريب وتمرين على التدريس. فكنت درس وين ما أقعد درس، فكله من التدريب كان. فأخذوها ونشروها وصارت أشكال ألوان وتعليقات. هيك بدكم يا ابني نطعن في دين الله مشان جنابك تاخذ الصورة تبعتها لرفقاتك؟ الشيخ هيك حكى انه والله الشيخ حكى مع الدجاج. انا ما حكيت مع الدجاج، بس مشان فهمك انه الدجاج فهموا وانت ما كنت تفهم. هذا مشانك عم نبهك تروح تنبه تسمعوا. شوفوا الشيخ شو عمل. فكل من يصور او ينشر صورة انا منه بريء منه في الدنيا وفي الآخرة، ولا بتعرف عليه أنه من أحبابي. كل واحد بينشر أي صورة. بدنا هلا نبني ولا بدنا نشتغل هذا هدام بدنا نعمر، وهذا هدام هون بدنا نعمر. أنا عم ببني هلا يا ابني، فاضيين نرجع لهذا هدام وهذا هدام؟ ما نكون عرفانين يا إخواني شو عمل الشيخ وشو تعب الشيخ. بيجي واحد درويش لقط صورة أكثر من هيك،
الشيخ طلع من الجامع فات على البيت، بعد دقيقة عم يجينا الأخبار من البلد الفلانية والبلد الفلانية إنه الشيخ دخل على البيت. حتى الشيخ طلع من جامعه وفات لبيته، لاحق الشيخ على الصورة ولاحق الشيخ كمان على الأخبار. طب شو بدك بالشيخ فات للبيت أو طلع من بيته؟ فبدي إياكم يا ابني تنتبهوا، ما بدي عقل غبي، ما بدي عقل جاهل. يلي بده يجي على الجامع بده يكون واعي عاقل. نحن يا ابني عم نبني بناء إيمان، بناء دين، بناء استقامة. بدي أنهض فيكم لحتى تكونوا حملة لدين الله، حملة لشرع الله. تجوا تشتغلوا بهيك أمور؟ كل هذا رفقاتك عم تبعت صور لرفقاتك، واحد بيبعت صورة ل10 و10 كل واحد بيبعت صورته ل200. هالقصة هي صارت بالغة 185,000 إنسان، بيناتهم المغرضين وبيناتهم أعداء وبيناتهم الحساد وبيناتهم. يا ابني اصحوا. حولنا هلا الدرس منين؟ حولتونا من صلتنا بالله وصفاء قلوبنا بالله إلى لقط الصورة بالدرس، ما في تصوير. وهي هلا إعلان، كل واحد بنوجد بإيده كاميرا عم تصور يؤخذ منه ويكسر. تزعل تبكي بتترك الجامع مع 50 سلامة، ما لي سائل عنه. لو تركت الجامع ما لي سائل عنك. بدنا نحافظ على ديننا يا ابني. لا تظنوا الشيخ قاعد قدامكم. يا ابني الحرب على الإسلام من كل بلاد العالم عم يحاربوا يا ابني، عم يحاربوا الإسلام اللي أنت عم تصلي فيه، عم يحاربوا الشيخ اللي عم يبني الإسلام يا ابني. هذا الحرب. أنت مالك حاسس شو صاير، مالك عارفان شو صاير. فانتبهوا يا أخواني، الله يرضى عليكم. انتبهوا، الله عز وجل يعيننا ويعينكم، يغفر لنا ولكم. وأستغفر الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.